هبلت عليها هذه، عندي شحال وانا نستنى فيها باش تجيني، وجاتني في الحفظ والصون. واكيد هي جات في كرتونة وانا اللي بلاصيتهم ساهلين. كيفاش تمونطيوهم يا البنات؟ سهلة، ديروا غير هكا وتلصقوهم وتحطوا وحده فوق وحده. Vraiment يا حبيباتي سلكوني وزادوا النص في ال couloir تاعي. راني حطيتهم هنايا في ال couloir، تشوفوا والله ما تقولوا كاع couloir. شحال شباب يا حبيباتي. تدخلي حبيبتي لدارك يقابلك هذا المنظر الجميل مع هذه الالوان الجميلة تاع الصباط وكاع الله الله. المهم راهم مخبيين في الداخل في الحفظ والصون، واكيد تقدروا تخبيو soit الصباط soit les sacs soit الحوايج. ان شاء الله عن قريب نزيد وحده باش نحط فيها les vêtements يا البنات، نزيد وحده للغرفة بناتي نحطها ليهم في ال chambre. تقدروا تشوفوهم حتى ليكم لل chambre تاعكم، تحطوا كما قلت لكم حوايجكم les sacs les chaussures اللي تبغوها. Vraiment يا حبيباتي شابه شابه تهبل. ننصح اي امراة تحب دارها تكون ديما منظمة وشابه اشريها حبيبتي. شوفوا لي الاناقة، شوفوا لي الجمال، شوفوا لي الحطه، شوفوا لي la classe. Vraiment يا حبيباتي ما عندي ما نهضر، كل شيء واو. عجبتني ما تتصوروش شحال عجبتني وترفد الله يبارك. انا bien sûr انا جبت كبيرة، على بالكم حبيبتكم جيجي ستارز تحب كل شيء بزيادة، حيت تحبوا ديروها عاليين تحبوا تحطوها parce que تتحط وحده فوق وحده، فهمتوني؟ Vraiment تهبل. شوفوا حبيباتي راكم تشوفوا كي تفتحوا. دوك نقرب لكم الكاميرا وتشوفوهم. هيا هيا هيا، واو والله لا شباب بزاف الصراحة. Si vous pouvez mettre des chaussures et aussi des sacs comme vous voulez. Ici, on a mis des chaussures. Il y a un petit sac ici. راهم شابين يهبلوا، ننصحكم vraiment تشروهم. تزيد لكم النص voilà. Voilà. Et voilà. En plus, on a mis quelques petits fleurs ici. Trop beau. C'est comme décoration. Comme ça, vous allez avoir votre couloir ou votre chambre trop beau décorative. Voilà. تقدروا ديروا في ال chambre تاعكم ولا في ال couloir. في ال couloir oui في ال chambre وين ما حبوا، شابين بزاف يهبلوا الصراحة. شوفوا لي حبيباتي الحطه و la classe تهبل. جبت الله يبارك des jeans يهبلوا، وهنايا la couleur grise، جبت ثلاثة gris واحد noir. هذا البنتي ايلين un jean noir يهبل، وهذا un jean gris البنتي ايلين، وهذا تاني gris السيرين نقيسه لكم ايلين، وهذا ليا انا نقيسو. المهم دوك رايحين نبداو ماما في le noir، انا في le gris. وين تقيس d'abord؟ Le noir. قيس le gris après noir après gris. Ouais. OK ايا 1 2 3 4. ماما Un pantalon gris. يهبل يا البنات هذا الموديل. جبت واحد ليا وراني زدت لبنتي ايلين فيه les tailles من XS حتى ل 42 واقيلا ولا نزرق قبل ما كيدموك. ايا اروحوا ندشناه سكينة سنتي دوك ماما لازم دوك les détails. شوفوا حبيباتي يهبل واحد الجيل نحكي لكم c'est de la marque. شوفوا واو، شوفوا كيفاش مدير من تحت، c'est un jean carré. بنتي ولات ما تحبش تلبس les jeans slim، تقول لي يا ماما sont démodés. Oui. تحب carré وال pattes d'éléphant. وراني كما ديت لك واحد pattes d'éléphant noir كي يجي تاني تقيسيه. لا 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 لا، روحي ماما قسيتي. عائلة شوفوا حبيباتي كيفاش خرج الجين تاعها يهبل. شوفوا حبيباتي vraiment impeccable. اللي كيعجب ماما Oui. Élastiqué et bien sûr فيه les tailles البنات. قفز نتكلموا مسكينه زند. واو بصحتك ماما، يشبح مليح بخلافه انو تون بخلاف. شوفوا البنات بلا ما ديروا la ceinture ما يطيح ما والو، vraiment شباب يعجبك. Parce qu'il y a les tailles. جين شحال شباب يهبل. ماما داك كاش تحسين داك داك ياك شرح ماما الجيني مدخلاف مدخلاف ماما. Des tambours. يعجبك شباحة ماما. Je fais qu'un dépose. اروح ماما عزل الجيني دقويا ذاس دق دق يا ماما ذاس دق دق. جبت واحد تجيني هكا. قلت له والله لا نزيد واحد اخر لبنتي ايلين. Vraiment واش نحكي لكم واش نخلي لكم. واكيد يا البنات marque élastiquée، qualité، بازيولي على la qualité، يهبل الصراحه. اروح ماما تتقيسات، انا جبت ليها XS، كي تلبسوهم يخرجوكم كيما الحوت. اروح ماما تتقيسات. Voilà، شوفوا حبيباتي كيفاش خرج الجين تاع ايلين، يهبل، جاها bien bien. شوفوا élastique ومريح وما يطيح ما والو ويشد على اللحم، vraiment يهبل. هلو سنتي دا ماما. واو، vraiment يشبه الخلافة ماما، يشبه مليح بصحتك. كرف لا ماما. وفيه les tailles حبيباتي، ال XS حتى ال XL واقيلا. ولا انا ثاني جبت واحد كيما هذا ليا، تال مش تعجبني، خرج عليا هكا، قلت له والله نجيب واحد لبنتي ايلين. Voilà، بعد ذلك ان شاء الله نزيد واحد لسيرين ثاني تا ماما. Oui. بصحتك ايلين. شوفوه شحال الشباب يهبل، يقرف لا ماما، يقرف لا ميسوفاك ميت تاخذمت تبالا ماما. Voilà حبيباتي، راكم تشوفوا فيه شحال شباب، والحاجة المليحه فيه les tailles، اشروا على حسب la taille تاعكم. تونا ماما كان. Voilà، راكم تشوفوا حبيباتي شحال شباب، حطوا classe، يهبل. يا خمار شطح لي بفازا ماما. نتفكك شوية كذا السلف وسمشي في سوا نصبي ونكسر. Voilà ماما، اسبد القديمة يلي سبد القديمة تاع حواش ماما. الله يبارك، راهي كبرت ولات adolescente، ماما راهي تجيب ليها غير الحطه ب la classe والماركه. هذا واش يليق لك يا بنتي، انتي جميلة وتليق لك غير الحاجة الشابه. راني هنا يا حبيبتي، مادام يماك عايشه تلبسي غير الحطه و la classe، غير الحبة اللي تليق بيك. انتي قراي لي برك. Oui. هكا ماما، اقراي ونشوفك ان شاء الله في العلالي، في اعلى المراتب. ومن بعد كي تكبري وكاع وتكملي قرايتك ترجعي لي الخير، شري لي طيارة خاصة يا ماما، l'avion privé maman. Oui. هكا la villa، la piscine، في كل بلد تحطي لي فيلا تما، ديريها لي ياك هكا؟ Oui. Je compte sur toi maman. Oui. هيا روحي ماما، انا نبدل لك في سراول وانتي بدلي لي في الديار، دار تنطح دار. هيا حبيبتي هيا. شوفوا وين جبت. جبت لها واحد الجيني يهبل، ننصح اي ام تحب بنتها شريه لبنتك وشريه لك ثاني يا مدام. انا عندي واحد كيما هذا، روحوا نفتحوه ونشوفوها. فتحي ماما، سلات انت كيما مدقله بنتيني. شتي ماما شحال تحبك، نجيب لك غير الحاجة الشابه، غير الحاجة المليحه، غير الحبة اللي تهبل. En plus avec sa ceinture. Oui، انا عندي واحد كيما هذا noir، هي جبت ليها le gris. شوفوا حبيباتي شحال شباب يهبل، كي قرف لما ماما. Trop beau. Vraiment حطاو classe يا بنات، يهبل. سلات انت كان ماما كنا اخوان. شوفوا حبيباتي كيفاش خرج عليها ملبوس، vraiment ما عندي ما نهضر. حبيباتي شوفوه كيفاش يخرج وهو ملبوس، vraiment حطاو classe. واكيد يا حبيباتي فيه الوان مختلفه. Recule maman un petit peu، قل ماما شطح en arrière باش ديفينو كيف complètement. واو، voilà حبيباتي، شوفوه كيفاش يجي ملبوس، زاد لك النص بابا يفوت في لما ماما، impeccable. ما شاء الله على بنتي شحال شابه وتهبل. اوه هي شبحتو انتو، انا كاش تحت نزروك ماما. Voilà، نوالوك les détails، non لا قازم تصندوق les détails. سبد القديمي ماني بديا دوكا كاش طحا مانكا ام المانكا ديات شويه. Voilà ماما، كنيلي كنيلي ميسينا تضوط في ماني ما دايلك نقوم سبد القديم في ماني هكذا. حاوشت ماما تاع عزيزتينا سكنا زندك كاش طاح المريض. En plus, couleur gris avec sa propre ceinture qui vient avec plein de détails et trop beau en plus. Ça va et c'est beau et élastique et ça va avec toutes les couleurs de t-shirt. Il y a du gris et du noir. Il y a toutes les couleurs même. شوفوا حبيبات قلبي الجميلات، عندي بزاف كوليات رايح نشاركهم معكم ومازال كاينين واحد اخرين. هذا واش قدرت نرفض برك. المهم الله يبارك خير ربي، كل شيء، الماعن، سوايع، cosmétique، اللبسه، كل شيء كل شيء كاين. ارواحوا نبداوها واحدة واحده. شوفوا حبيباتي، جبت لكم غسول الوجه رائع، وهذا يا حبيباتي ملكي، راح ينقي لك وجهك حبيبتي وتولي هكا تشعلي كي العروسة الجديده. شوفي لي حبيباتي يهبل، وهذا بديور بال carbone normalement. المهم شوفوا راه bien plastifié كيما راكم تشوفوا. Voilà، نغسل بها انا والبنات. Voilà حبيباتي، شوفوا عند شنو déjà، تشوفوا غير القرعة تاعها حاجة قوه. انا نجيب لكم غير la marque البنات. سنا نشوفوا هي مفتوح ولا ماشي مفتوح. d'abord راه مفتوح. شوفوا شوفوا، نروح نفتحه لكم هنا باش تشوفوا. ريحته شابه البنات، راكم تشوفوا اللون تاعو. إيه لازم يولي دوكا، ما لازمش نفسدو يا البنات، يهبل الصراحه. شوف راكم تشوفوا، واو، ويرغون يا البنات، يرغون وينقي لكم الوجه تاعكم، تولوا هكا هكا حبيباتي. ننصحكم حبيباتي به. ما على باليش علاش وليت مضروبة على ال rose هاد الايامات، اي حاجة نجيبها rose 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 rose. راني حابة نولي لكم واقيلا باربيه البنات. شوفوا حبيباتي، جبت هذه القرعة تهبل، شوفوها حبيباتي كيفاش جات. الله الله، راهي في الحفظ والصون، يا سلام بدون كلام. واكيد هذا القرعة تخلي لكم الحاجة باردة ولا سخونة كيما تحبوا، بماء بارد يقعد لكم بارد الله الله. كيما تقدروا تاني تتعمروها ب les tisanes ولا le thé ولا القهوه، وتقعد لكم تاني سخونه. Vraiment الصراحة شابه وحطه و classe cute وكبير، الله يبارك، ترف ديال البنات. اكيد فيه الوان مختلفه، انتم تقدروا تخيروا اللون اللي يعجبكم. انا خيرت هذا اللون rose. واش رايكم في الذوق تاع حبيبتكم جيجي ستارز؟ شوفوا عندها سيليكون هنايا bien، vraiment qualité البنات. انا حتى القرعة تاعي qualité البنات، نتقلش. شوفوا شوفوا la paille تاعها كيفاش. Vraiment يا البنات تهبل. واو، عجبتني الصراحه. استنى نفتحوها نشوفوها في الداخل كيفاش مديوره. شوفوا كيفاش مديوره في الداخل. جاو معاها هذوما les pailles، وجا حتى كيفاش تنقوا هاد les pailles. شوفوا راكو تشوفوا كي تحبوا تنقوهم. وزاد جاو زوج، الا تبحر لكم واحد مازال واحد اخر. هاو شوفوا كيفاش تغسلوها تتنقى الله الله. هو جبت لكم انا حاجة professionnelle، حاجة vrai شابه وترفد الله يبارك، وقيله ترفد لي ترى جاب لي ربي. هذه يا حبيباتي نولي نعمرها soit ما بارد soit tisane. Et bien sûr حبيباتي، هذه القرعة c'est de la marque. Voilà، soit النساء soit الرجال، vraiment شابه، حتى الشدة تاعها تهبل. ديرها. شوفوا حبيبات قلبي، احب قلبي، جبت واحد الساعة تهبل. هذه ما على باليش لشكون، البابا الراجلي ولا كاش واحد اخر رايح نهديها ليه، ما على بالناش. اوه تهبل تهبل، parce que بابا déjà جبت له شحال من ساعه، وراجلي تاني جبت له، ومازال واحدة اخرى تاني راهي كاينه. هذه بعد تيك نشوفوا لمين رايحين نهدوها. خلونا نفرحوا الاحباء. تهبل هذه الساعة classe وحطه حاجة fort. شوفوا الحطه la marque، واو، راهي هكاك bien plastifiée كيما راكو تشوفوا. واو، هذه رايح نبعثها cadeau، alors ما رايحاش نحي ليها هاد بلاستيك اللي داروه من الفوق، نخليها هكا bien protégée. اللي راح يديها cadeau هو اللي راح يفتحها ويدشنها. C'est de la marque، حاجة قوة هذه، حاجة قنبلة هذه. هذه غير انسان عزيز عليكم اللي رايحين تهدوها ليه. تهبل، واو. شوفوا شوفوا، تا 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 مي شفتوا كيفاش الدورة. هذه الساعة السحرية، الساعة الملكية، الساعة الفخمة. واو بزاف شابة. شوفوا شوفوا، تهبل تهبل الصراحة، أنا عجبتني بزاف تهبل. أي رجال اللي يحبوا سوايع الشابين، راني جبت لكم وحدة قوة. هذه الساعة تلبسها تزيد لك النص، تستاهلوا غير الحاجة الشابة. استناو لو كان يتنحى ليها كامل هذا البلاستيك اللي داروه من الفوق، قوة directe. انا عندي بابا مهموس بسوايع، يحب سوايع. غير كيما déjà جبت له الله يبارك وقيله ستة ولا شحال، ودوكا جبت له هذا ال modèle parce que يحب plat. Voilà، المهم شابه الصراحه تهبل. جبت له هذه argent، عندها شويه برك doré في الحواف هكايا. يحب هذا style، voilà، style simple، راكو تعرفوا. شباب الصراحه بزاف شابه هذه الساعه، bien plastifiée. كي نبعثها له ليه هو ينحي لها هذا البلاستيك اللي متواجد هنايا. شابه تهبل، راكو تشوفوا حطه ب classe، تهبل بزاف. انا bien sûr كبيره عليا، صح بابا رايح تجيه. Voilà، يد المراه ماشي كيما يد الراجل، راكو تعرفوا. شوفوها شحال شابه وحطه و classe، وراهي plastifiée هي هنايا البنات، راهي بالنيلون تاعهم، بعد يتنحالو كامل هذا تولي هكا شابه حطه و classe. على بالي بلي راح يفرح بها بزاف، هذه يلبسها كل يوم. شابه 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 تهبل vraiment، ساعه وعليها الكلام، شابه وصحيحه وحاجه تهبل. شوفوا حبيبات قلبي، جبت هذا انايا حابه نديرو porte-monnaie، ما نكذبش عليكم، بصح هما زعما داروه تخبي فيه les bijoux تاعك، les bagues ولا السلسله وكاع، parce que حبيباتي هذا qualité، هذا ماشي زعما هو صح شويه غالي بصح يستاهل الصراحه، تحسي روحك الفخامه، la classe. جات مع هذه، والله ما على بالي تاع واش، من بعد نشوفو. Il y a 10 centimes dedans. Ah bon، c'est Mais c'est à moi. OK، voilà حبيباتي، شوفوا كيفاش مديور في الداخل، qualité نوعيه ممتازه. هما زعما داروا هنا تحطي les bagues تاعك، تحطي السلسله تاعك وتغلقي عليهم هكا. هذا جبتو باش ندخل فيه دراهم في الداخل كي نحب هكا حاجه صغيره. حبيباتي، انا الصراحه جبت لبنتي ايلين هكا، دوك على بالكم بلي الله يبارك راهي كبرت، كي تحب هكايا تشري حاجه ولا في l'école نعطي ليها، ها مثلا هنايا ندخل ليها 10 اورو، ندخلها هكايا، راكو تشوفوا هاي ليك. نعطي ليها شويه صرف تاني، تقدر تدخلو هنايا كيما راكو تشوفوا، ويرفد الله يبارك صغير ومحاين وكبار، هاو راكو تشوفوا ما يطيحوا ما والو. ويلا voilà، من داك يطلبوا لهم في المدرسه، يقولوا لهم جيبوا 5 اورو، جيبوا 10 اورو، كي يحبوا يدوهم يحوسوا ولا تحط دراهمها هنايا، ولا كي تحب تاني تشري goûter تما في l'école، voilà، تديه معاها صغيور وشباب و cute و classe وحطه، واكيد فيه الوان مختلفه، نتوما خيروا اللون اللي يعجبكم. انا بنتي ايلي الله يبارك تحب la couleur noire، على بها جبت ليها هذايا، c'est de la marque يا البنات، vraiment يهبل. هذه هي اللي رايحه تولي تحكي ظهرك هكا كي تدوشي، ما تزيديش تضاربي كيفاش توصلي للظهر هذاك ولا تعيطي لبنتك ارواحي حكي لي، هذه هي اللي رايحه تسلكك، vraiment تهبل الصراحه. اروحوا شوفوها وشوفوا كيفاش جات، شوفوها حبيباتي حنينه vraiment، واو، راكم تشوفوا هايلك كتحبي هكايا. لا لا عجبتني، مليحه حتى الشعر، حنينه البنات، والله لا حتى الوجه حنينه، شوفوا يا البنات تهبل، والله لا عجبتني حنينه. شوفوا هاي لك حبيباتي، تحكي ظهرك على روحك، دوشي وحكي. جا فيها هذايا، شوفوا، ما فهمتش est-ce que تتعمر بالصابون ولا ما فهمتش، هذه لازم نزيد نبحث عليها شويه، parce que شوفوا البنات، شوفوا من بعد يخرج منها، ما على باليش انا جاب لي ربي تتعمر بالصابون. شوفوا عندها هذوما، وهذوما جاو فيهم بزاف، عندها حتى هنايا واقيلا رايحه تزيدي تبرونشي حتى مع هذاك تاع الدوش ولا اللي يخرج الماء. شوفوا البنات ارواحوا، وجاو معاها هذوما، راهي معمره، شوف راكو تشوفوا جات فيها كرتون الله يبارك صغيره. Voilà البنات، هذه تاع هذوما باش تعاودوهم. Voilà، الصراحه عجبتني، جاب لي ربي كنت بلاصيو الرشاش هذا تاع الماء، تقدروا تبلاصيوه هنايا ومن بعد يولي يخرج لكم الماء. جاب لي ربي هكا تاع واش هذا، فهموني هذا تاع واش. المهم هذه البنات باش نحك الظهر. هيا حكي يا مدام، مليحة والله لا حنينه. en plus شوف تهبل، والله لا تهبل الصراحه، انا عجبتني. شوفوا جبت واحد ال chargeur يهبل، هذوك الخيوط راهم مخبيين. شوفوا جبتوا كيما تحبوا ومازال نزيد نجبد. شوف جبتي راه طويل، وكي ترجعي يولي كيما راكم تشوفوا، وعنده الله يبارك زوج ماشي واحد، كاين تاع الايفون وكاين تاع الاندرويد. شوفوا vraiment، وجبدي قسمه تسحقي، مثلا نحب غير شوية نجبد غير شويه، حبيت نجبد بزاف نجبد بزاف، ومازال تقدري تجبدي. كي تحبي ترجعي ارجعي. راكم تشوفوا جات هذه معاها، voilà اللي عنده la prise هكا واللي عنده la prise كيما هذه، هاو جات تانيت هذه، parce que كاين اللي عندهم les prises هكايا تبلاصيو هكا، ولا عندك la prise normale كيما تاع الزمان، هاي ليك هذه رجعيها هكا وديري. vraiment الشباب يهبل. والحاجة المليحه فيها ال chargeur يشارجي لكم تمتم تمتم la batterie تاعكم تتشارجا، واكيد حاجة شابه و solide، وتدوه معكم في ال sac تاعكم، في la valise تاعكم وكل شيء. voilà اروحوا تشوفوه، ديروا هاك هاوليك وراه يتشارجا وتشارجا لكم تم تم. voilà بلاصيوه la prise وانتم راكم تشارجيو. الله الله. شوفوا حبيباتي جبت هاد la théière شحال تهبل باش نطيب فيها التاي، تقدروا تغلوا فيها حتى الحليب وكاع normal. المهم انا جبتها le thé يا البنات تهبل تاع l'inox، inoxydable bien sûr. voilà راكم تشوفوا فيها، انا جبت الكبيرة وفيها تاني الصغيره، فيها la moyenne، خيروا كيما تحبوا. راكم تشوفوا راهي مطبوعة هذاك l'inox الشباب، شوفوها لي حبيباتي. والحاجة المليحه فيها عندها هنايا حتى صفايه، مثلا soi-disant الا قليتو بطاطا ولا حبيتو تصفوا هذاك الزيت تقدروا تصفوه في هذه، ومن بعد هذيك عمرو في القرعة ولا الحليب. voilà الحليب تاني تي لا طيبتوه حبيتو ترجعوه لهنا تصفيها لكم تقدروا تصفوا. شوفوا الصفايه اللي جات فيها مليحة، هاد الصفايه راكم تشوفوا فيها كبيره. الله الله شابه تهبل. ما عنديش la théière الصراحه. شوفوا عندها حقه وحده هنايا، دوك نجبدها باش تتغطى هنايا باش ما يدخلش سخانه، ما يدخلش الدبان، ما يدخل والو. استنى ليكمش هذه تاع السيليكون جات معاها باش تتغطى هكا، شفتوا؟ شوفوا voilà تهبل. شوفوا حبيبات قلبي الجميله، جبت واحد ال gloss يهبل يهبل، تقدروا تماكيو به وكما تقدروا تشبحوا به حتى ال porte-monnaie تاعكم ال sac تاعكم. يا عوجي انا شحال cute وشباب وحطه. شوفوا كيفاش جا، عجبني الصراحه. هذا نولي نعلقو في ال sac تاعي ما يقعدش كاع en panne. هذا transparent وهذا اللون تاعو بحال هذاك ال rose foncé ولا اللون تاعو هكا. المهم دوك شوية نجربوه ونشوفوه. شوفوا لي برك كيفاش جا يهبل، والله لا يهبل، عجبني اقسم بالله. voilà البنات نروحو نجربو هذا، شوفوا اللون تاعو شبابه. عجبني والله شباب البنات ويمشي foncé وشباب. شوف لا شباب يهبل. والجمعة هذا transparent، نروح نشوفوه، تزيدوه من الفوق باش يبري ليكم. شوفوا هذا transparent البنات، استناو شوف. Mais d'abord le foncé après transparent. Si j'ai mis ça y est خدمة le foncé. شوف شتو ها عنده un bon goût ويشد البنات شباب صراحة، حتى الشواربين تاعكم يولوا طريين وشابين وريحه تاعهم تهبل. voilà شباب والله لا عجبني الصراحة البنات. اجري شري حبيبتي vraiment يهبل، surtout اللي عندها البنات غير فرحي بناتك بيه، او بناتي déjà راهم عسوه والله ما تدوه. هذا تاعي انا، كملتوا لي كاع ماكياجي هذا ليا. Ah, le rouge ici. Il est en train de dire. قعد لي في سناني، خليه يقعد في سناني واش نديرو وهكا تنحى. Oui. دير لي بنتي هكا بابا راه في سنانك ماما. Il est beau. Oui, شباب بزاف. Et plus avec toi. Si, merci maman. يهب. شوفوا حبيبات قلبي، اوه شحال شباب و cute, un très bon cadeau. المهم اروح تشوفوا حبيباتي، جبت واحد الساعة تهبل، دوك نفتحوها مع بعض. وزادوا بعثوا لي معاهم هم هاد les boucles dorées شابين يا C'est un حبيباتي. paquet mystère ou c'est un paquet surprise? Surprise وقيله. Oui, c'est un paquet Non, surprise. c'est pas surprise, non maman. اللي على بالي واش جبت انا، كومانديت هاد الساعه تهبل. نفتحوها وتشوفوها حبيبات قلبي الجميلات. شوفوا لي الساعه برونز، جبت واحد اللون يهبل. أوه، تهبل يا حبيباتي، هذه نولي نستعملها كل يوم. جات معاها باش تمسحوها، شوفوا كيفاش جات، يا سلام بدون كلام. التورنوفيس الصغيور الا حبيتو تنقصوا لها هكايا، انا راهي كبيره شويه عليا باش نقصها، نديفيسيها برك هكا. شوفوها شحال شابه صراحه، تهبل، انا بزاف عجبتني. هاكا تشوفوا فيها، واو شابه والله. لا تزيد لك النص يا البنات، نزيد برك نزيرها بالتورنوفيس وتجيني الله الله. شوفوا، شفتوها شابه، تهبل تهبل الصراحه. شوفوا لي اللون تهبل. جبت واحد les survêtements يا البنات، واش نحكي لكم واش نخلي لكم، هبت عليهم راني جبتهم. ولو كان تشوفوهم كي تلبسوا كيفاش رايحين يخرجوا، واكيد راح نخلي لكم تصاور هنا، شوفوهم ملبوسين واعطوا لي رايكم، نعرف نشري ولا ما نعرفش. والله يا حبيباتي لا نعرف لها انا. روحوا تشوفوا هذا le noir، ومن بعد شويه هكا ندير لكم فيديو واحد اخر وتشوفوا هذاك الباج تاني كيفاش يخرج. Vraiment يهبلوا، la qualité والخياطه تاعهم vraiment خياطه متحوفه، vraiment aucun défaut. Vraiment يا حبيباتي يهبلوا، لو كان تشوفوهم كيفاش يجوا ملبوسين كي يتلبسوا. اكيد راح نخلي لكم هنا التصاور تشوفوه كيفاش يجوا هما ملبوسين. يا يما يا يما يما يا يما يا يما، يطيحوا كامل في الارض. هاي شوفوك لبستي هاد ال survêtement، صدقيني حبيبتي الحومه كاع طيحيها يا ماما. والله يا حبيبتي لا يهبلهم. شوفوا حبيباتي هاد ال survêt، واكيد اللون رائع وجميل جدا وفيه الوان مختلفه، انتم خيروا اللون اللي يعجبكم. نروحوا نفتحوه وتشوفوه. Déjà هذا وين وريت لكم le noir، شوفوا تاني هذا اللون شحال شباب، شوفوا لي بزاف شباب يا حبيباتي. شوفوا شوفوا الحطه و la classe يا محينكم، يهبل يهبل la classe يا حبيباتي يهبل. وشوفوه كيفاش يجي ملبوس هنا في التصاور، vraiment حطه و classe راح يزيد لك النص يا حبيبتي. اروحوا تشوفوا الموديل اللي جبته جديد، جبت هذا اللون gris وواحد الموديل يهبل يهبل صراحه. اوه شوفوه حبيباتي، bien sûr راح نحط لكم هنا التصاور تشوفوه كيفاش يجي ملبوس، وفيه الوان مختلفه، انتم خيروا اللون اللي يعجبكم. انا خيرت la couleur gris هذه parce que ما عنديش هذا اللون، انتم حبيتوا le bleu، حبيتوا le blanc، حبيتوا la noir، خيروا اللون اللي يعجبكم. شوفوهم لي حبيباتي vraiment fort، واحد القماش يهبل. وشوفوا ال détail تاعو، راكم تشوفوا في la ceinture تاعو كيفاش تجي هكا معوج هكا، هذا اللي خرج à la mode. كي تلبس على بالي راح يزيد لي النص يا حبيباتي. اوه شحال الشباب. شوفوا حبيباتي تصاور كيفاش يجي ملبوس. Bien sûr حبيبتكم جيجي ستارز كي تلبسوا راح يخرج الشباب على هذه. هذا هو الجيل اللي يليق بك يا مدام، على بالي بلي كي تلبسيه تخرجي كيما الاميره. شوفوا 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 شحال الشباب la classe يا حبيباتي، والقماش تاعو مريح كي تلبسيه تحسي روحك à l'aise، ماشي كيما هذوك اللي يجيو خشن اللي تديرونجي كي تلبسيهم. لا حبيباتي هذا تلبسيه وانت مرتاحه. الشتا دخلت لازم توجدوا les bottes، و les bottes اللي ما يدخل لكمش كامل الشتا. شوفوا حبيبات قلبي احباء قلبي، راح les demi-bottes vraiment يهبلوا، هادو تاع الكاويتشو، ولكن ماشي هذاك الكاويتشو المدرح ولا، هادو يا حبيباتي premier choix، la qualité، سخونين ودافيين وشتا كامل ما تدخلش. وشوفوا كيفاش مخدومين vraiment حاجه واو، vraiment يا حبيبات قلبي يهبلوا. شوفوا qualité ماركه يهبلوا الصراحه، انا عجبوني. شوفوا شوفوا كيفاش مخدومين، عندي ما نهضر، الفخامه تتكلم. شابين يا حبيباتي يهبلوا. وشوفوا الحطه، حطه و la classe، فيهم الوان مختلفه. خيروا اللون اللي يعجبكم. لو كنت تشوفوا هذوك تاني البيوضه شحال شابين. انا جبت la noire، نتوما جيبوا اللون اللي يعجبكم.